بنتنا صغيرة كبرت يا سهام ورح تصير عروس. امتى كبرت وصارت بهالعمر ما كنت أعرف. مرت السنين بسرعة وتغير كل شي بسرعة كمان، وأنا تغيرت خاصة مع كل شي حوالي. ما صفي شي مثل الأول، وأنا ما عدت عدنان القديم. ما عم بقدر أحط أي شي محل اللي فقدتن. ما بقى من لهفتي شي إلا فراغ كبير وممل، ما عم أقدر أعبيه. أحياناً غضبي عم يتغلب علي، وبالغضب عم أعمل شغلات مستحيلة. فكري عم يتعبني وأنا عم أتعبه. حالتي مو حاببها بنوم. بهاللحظات عم بشتاق لك كتير. لميس خانم، لازم نحكي. ما عاد فيي اسكت أكثر.